كان الحكم على زعم ويستن بأن الطريق الذي سلكوه اختصر عليهم مسافة طويلة أمرا صعبا، لكنهم على أي حال خرجوا من الغابة وعيد منتصف النهار فوجدوا أنفسهم من جديد فوق الطريق الرئيس. كان الطريق محفرا من عجلات العربات وممتلئا بالماء، لكنهم أصبحوا قادرين الآن على السير بحرية أكبر، كما أصبح الطريق بعد مدة ممهدا بشكل أفضل وأكثر جفافا. وتحت ما تخلل الأغصان العالية وتساقط فوق الطريق من أشعة الشمس الجميلة، تابعوا السير بسعادة. ثم أوقفهم ويستن فجأة من جديد مشيرا إلى الطريق أمامهم قائلا: هناك خيال واحد أمامنا، وهو ليس على مسافة بعيدة منا. لم يقطعوا مسافة تذكر قبل أن يبصروا رقعة خالية وسط الشجر أمامهم بجوار الطريق، وأثرا حديثا لحوافر حصان منعطفة باتجاهها. تبادلوا نظرات خاطفة ثم انطلقوا بحذر. عندما أصبحت الرقعة الخالية وسط الشجر أكثر وضوحا، رأوا أن مساحتها كبيرة، لعل أحدهم فيما مضى وفي زمن أكثر ازدهارا كان ينوي بناء بيت هنا محاطا ببستان. كان الممر الذي يمتد من الطريق الرئيس رغم ما فيه من شجيرات وأعشاب تطاولت قد شق بعناية، وكان يفضي إلى مساحة دائرية كبيرة مشرعة على السماء، إلا من شجرة بلوط ضخمة متربعة في وسطها. ومن النقطة التي يقفون فيها الآن تمكنوا من تمييز هيئة شخص جالس في ظل الشجرة وظهره مستند إلى جذعها. كان مكشوفا لهم في تلك اللحظة من جنب، بدا مدرعا، رجلان من صفيح ممددتان بتصلب فوق العشب وبهيئة تشبه جلوس الأطفال. أما الوجه نفسه فكان مختفيا خلف أوراق مورقة من الجذع، لكنهم لاحظوا أنه من دون خوذة. على مقربة منه حصان مسرج يقضم العشب. هتف الرجل من تحت الشجرة قائلا: أعلنوا عن صفتكم، إن كنتم قطاع طرق أو لصوص فسأنهض لمواجهتكم بحد السيف. همس ويستن: رد عليه سيد أكسل، دعنا نعرف ما شأنه. هتف أكسل مجيبا: نحن عابرو سبيل من البسطاء أيها السيد، لا نتوخى سوى المرور بسلام. كم نفرا أنتم؟ وهل أسمع صوت حصان؟ فرس عرجاء أيها السيد، عدا ذلك فنحن 4، أنا وزوجتي عجوزان من البريتون، ومعنا غلام لم ينبت شعر ذقنه بعد، ومعتوه أخرس أعطيا لنا مؤخرا من قبل أهلهما من السكسون. إذن أقبلوا علي أيها الأصدقاء، لدي خبز هنا يمكنني اقتسامه معكم، لابد من أنكم تتوقون لنيل قسط من الراحة كما أتوق أنا إلى الصحبة. تساءلت بياتريس: هل نذهب إليه يا أكسل؟ قال ويستن قبل أن يتمكن أكسل من الرد: أرى أن نفعل ذلك، فهو لا يمثل خطرا علينا ويبدو أنه رجل عجوز. رغم ذلك دعونا نؤدي المسرحية التي قمنا بها من قبل. سأعمد ثانية إلى إرخاء حنكي وتقليب عيني ببلاهة. ردت عليه بياتريس: لكنه يرتدي درعا من الصفيح وهو مسلح أيها السيد، هل أنت متأكد من سرعة وصولك إلى سلاحك وهو مخبأ فوق ظهر الفرس بين البطانيات وجرار العسل؟ سيفي مخفي بعيدا عن الأعين المتلصلصة أيتها السيدة، لكنني سأجده بالسرعة المطلوبة حال حاجتي إليه. إدون سيمسك بالرسن ويحرص على عدم ابتعاد الفرس عني. هتف الرجل الغريب من دون أن يعدل جلسته المتصلبة: تقدموا أيها الأصدقاء، لن يصيبكم أي أذى، إنني فارس ومن البريتون أيضا، مسلح أجل، لكن اقتربوا وسترون أني عجوز أحمق بشنب. هذا السيف وذاك الدرع لا أحملهما إلا التزاما بواجبي تجاه ملكي آرثر العظيم الحبيب، الذي مرت سنوات عديدة منذ غيابه عنا في الفردوس الأعلى، ومنذ ذلك الحين تقريبا لم أسحب سيفي بغضب من غمده. حصاني العجوز هورس خاض معي كل المعارك. إنه هناك.
عانى على مر السنين من حمل كل هذا الصفيح. انظروا إليه، قوائمه تقوست وظهره انحنى. أوه، إنني أشعر بمعاناته كلما امتطيته، لكن قلبه كبير. هورسي هذا، وأعلم أنه ما كان ليرضى بغير ذلك. سنرتحل هكذا بدرع صفيحي كامل وباسم ملكنا العظيم، وسنظل نفعل ذلك إلى أن نعجز عن السير معا خطوة أخرى. تعالوا أيها الأصدقاء، لا تخافوا مني. انعطفوا نحو البقعة الخالية وسط الشجر. ولما اقتربوا من شجرة البلوط، رأى أكسل بأم عينه أن الفارس لم يكن بالفعل مدعاة للخوف. بدا طويلا للغاية، لكنه حسب ما ظن أكسل كان من تحت درعه نحيفا إن لم يكن هزيلا. كان درعه باليا صدئا، مع أنه ومن دون شك بذل كل ما في جهده لصيانته والحفاظ عليه. أما قميصه الكتاني الذي كان أبيضا في سابق عهده، فظهرت عليه علامات الرتق والترقيع المتكررة. الوجه الناتئ من الدرع الصفيحي أجعد، ومن فوقه رفرفت خصلا طويلة من شعر ثلجي منحدر من هامة جرداء. كان منظره محزنا، متهالكا على الأرض لا يستطيع حركا، ورجلاه ممدودتان بزاوية منفرجة. لكن الشمس التي كانت تتخلل الأغصان ألقت عليه بقعا من الضوء والظل، جعلته يبدو مثل ملك متوج فوق عرش. قال لهم: المسكين هورس فاته الإفطار في هذا الصباح، فعندما أفقنا وجدنا نفسينا في أرض صخرية، وحين ذاك أدركني حماس شديد لمواصلة السير بسرعة طوال الصباح. وعلي أن أعترف بأني كنت في مزاج عكر أيضا. لم أسمح له بالتوقف. تباطأت خطواته شيئا فشيئا، لكني بعد هذا العمر بت أعرف حيله جيدا، ولم أسمح لأي منها أن تنطلي علي. قلت له: أعرف أنك لست متعبا. ثم نخسته قليلا بالمهماز. تلك الألاعيب التي يلعبها معي أيها الأصدقاء لن أقبل بها، لكنه راح يتباطأ في السير، وأنا المغفل صاحب القلب الرقيق، رغم يقيني من أنه يضحك بينه وبين نفسه. لنت وقلت: حسنا يا هورس، توقف وأطعم نفسك. وهكذا تجدونني جالسا هنا بعد أن ضحك علي من جديد. أقبلوا أيها الأصدقاء وانضموا إلي. مد نفسه إلى الأمام فقرقع درعه مشتكيا، ثم أخرج رغيف خبز من كيس فوق العشب من أمامه قائلا: إنه طازج، حصلت عليه عند مروري بمطحنة قبل أقل من ساعة. تعالوا أيها الأصدقاء واجلسوا بقربي كي نقتسمه. أمسك أكسل بذراع بياتريس لدى هبوطها للجلوس فوق جذور البلوطة الضخمة، ثم جلس بدوره بين زوجته والفارس العجوز. شعر على الفور بالامتنان من اللحاء الطحلبي الذي أسند ظهره إليه، ومن الطيور المغردة المتدافعة فوق رأسه. وعندما وصلته حصته من الخبز كانت طرية طازجة. أسندت بياتريس رأسها فوق كتفه وعلى صدرها، وهبط قبل أن تشرع هي الأخرى في الأكل بتلذذ. لكن وستن لم يجلس، وبعدما افتعله من قهقه وعرض مستفيض لبلاهته أمام الفارس العجوز، جال هنا وهناك حتى وصل إلى حيث كان أدون واقفا بين العشب الطويل وممسكا برسن الفرس. إثر ذلك كانت بياتريس قد فرغت من التهام الخبز، فمالت إلى الأمام كي تكلم الغريب: اعذرني لأني لم ألقي عليك التحية لدى وصولنا، لكننا لا نرى فارسا كل يوم، فأذهلني هذا الخاطر وسط غمرة من التقدير والاحترام. آمل ألا تكون قد شعرت بالإهانة. إطلاقا أيتها السيدة، بل إنني سعيد بصحبتكم. هل ما زالت رحلتكم طويلة؟ قرية ابننا أصبحت على مسيرة يوم بعد أن سلكنا طريق الجبل، لأنني أرغب في زيارة راهب حكيم في الدير الواقع فوق تلك التلال. الآباء القديسون، إني متأكد من أنهم سيرحبون بك ويحسنون استقبالك. أسدو معروفا كبيرا لحصان هورس في الربيع الماضي. بعد معاناته من تسمم في حافره كنت أخشى أن يودي به إلى الهلاك.
وأنا الآخر وجدت كثيراً من الراحة على أيديهم أثناء علاجي من سقطة قبل بضعة سنوات. لكن إن كنت تسعين وراء دواء لفتاك الأخرس، فأخشى أنه ليس هناك من أحد قادر على إنطاق شفتيه سوى الرب نفسه. قال الفارس ذلك ملقيا بنظرة خاطفة نحو ويستن، وإذ به يجده ماشيا نحوه وقد اختفت النظرة البلهاء من محياه. ثم نظر ويستن إلى الفارس قائلا: دعني أفاجئك إذن أيها السيد، لقد أصبحت قادرا على الكلام. أصاب الفزع الفارس العجوز، ولما لوى جذعه كي يحدق إلى أكسل مستوضحا قرقع درعه. تابع ويستن القول: لا تعتب على صديقي أيها الفارس، فهما لم يفعلا إلا ما رجوتهما فعله، لكن إذ تبين لي أن لا سبب يستدعي الخوف منك، نحيت هذا القناع الزائف الذي أتخفى وراءه. أرجوك أن تسامحني. رد الفارس العجوز: لا بأس عليك أيها السيد، فالحيطة واجبة في عالمنا هذا، لكن أخبرني الآن بحقيقة هويتك حتى لا يكون عندي في المقابل سبب يدعوني للخوف منك. اسمي ويستن أيها السيد، وأنا من الفنلند شرقا، أسافر في هذه الأنحاء بناء على مهمة كلفني بها ملكي. بعيدا عن بلدك، بالفعل بعيدا عن بلدي أيها السيد، ولهذا ينبغي أن تكون هذه الطرقات غريبة بالنسبة لي، لكنني أشعر عند كل منعطف كما لو أن ذكريات بعيدة تتململ في رأسي. إذ لا بد من أن تكون أيها السيد قد سلكت هذه الطرقات من قبل. لا بد من ذلك، إذ قيل لي بأنني لم أولد في الفنلند، بل في بلد إلى الغرب من هنا، ولهذا فنحن محظوظون أكثر بمصادفتك أيها الفارس، فأنت على ما أحسب السير غاون من تلك الأراضي الغربية نفسها، ويعرف عنك التجول في هذه الأرجاء. أنا غاون بعينه، ابن أختي العظيم آرثر الذي حكم هذه الأراضي في الماضي بالحكمة والعدل. أقمت لسنين عديدة غربا، لكنني في هذه الأيام أسافر أنا وهورس أينما طاب لنا السفر. لو كنت أملك الوقت لاتجهت غربا على الفور وتنفست هواء ذلك البلد، لكنني ملزم بتنفيذ مهمتي والعودة على جناح السرعة. مع ذلك أتشرف بلقاء أحد فرسان آرثر العظيم، بل وابن شقيقته أيضا. ربما أكون من الساكسون، لكنني أكن له ولاسمه كل التقدير. يسعدني سماع ذلك أيها السيد. سير غاون، بعد استعادة القدرة على الكلام بشكل معجز للغاية، أود أن أطرح عليك سؤالا بسيطا. سل ما شئت. هذا الرجل المحترم الذي يجلس بجوارك الآن هو السيد الطيب أكسل، مزارع من قرية مسيحية تقع على مسيرة يومين، رجل شهد ما عاصرته أنت على مر سنوات عمره. سير غاون، أطلب منك الآن أن تستدير وتمعن النظر إليه. هل وجهه من الوجوه التي رأيتها من قبل؟ حتى وإن كان ذلك منذ زمن بعيد. تحركت بياتريس التي ظنها أكسل غافية فوق كتفه، ومالت ثانية إلى الأمام قائلة: بحق السماء سيد ويستن، ما هذا الطلب الذي تطلبه؟ لا أقصد أي سوء أيتها السيدة، بما أن السير غاون من البلاد الغربية فأعتقد أنه ربما لمح زوجك في الأيام الغابرة. ما الضير في سؤال كهذا؟ قال أكسل: سيد ويستن، لاحظت أنك ومنذ لقائنا أول مرة وأنت تنظر إلي من حين لآخر على نحو غريب، وقد انتظرت منك تفسيرا لذلك. ما الذي تتصور أنك تعرفه عني؟ قرفص ويستن الذي كان واقفا بينما كان ثلاثتهم جلوسا جنبا إلى جنب تحت البلوطة الضخمة. لعله فعل ذلك كي يبدو أقل تحديا، لكن أكسل شعر كما لو أن المحارب كان يرمي إلى التدقيق في وجوههم عن قرب. ثم قال ويستن: ليفعل السير غاون ما طلبته منه أولا. كل ما يتطلبه الأمر هو التفاتة صغيرة برأسه، أو لنقل إنها لعبة من ألعاب الأطفال إن شئتم. أرجوك أيها السير أن تنظر إلى هذا الرجل وتخبرنا إن كنت قد رأيته من قبل.
ضحك السير غاون ضحكة مكتومة ثم مال بجذعه إلى الأمام. بدا متحمسا لشيء من التسلية، كما لو أنه دعي بالفعل إلى المشاركة في لعبة، لكنه عندما حدق إلى وجه أكسل تحولت تعبيرات وجهه إلى الدهشة بل وحتى الصدمة. غريزيا أدار أكسل وجهه بعيدا في اللحظة نفسها التي بدا فيها الفارس العجوز متأهبا لدفع ظهره إلى جذع الشجرة من جديد. سأل وستن وقد راقب ما جرى باهتمام بالغ: حسنا أيها السير. رد السير غاون: لا أعتقد أني قابلت هذا المحترم قبل هذا اليوم. هل أنت متأكد؟ لا تنسى ما يصنعه تعاقب السنين بوجوه البشر. قاطعته بياتريس: سيد وستن، ما الذي تبحث عنه في وجه زوجي؟ لما تطلب أمرا كهذا من هذا الفارس الطيب؟ وهو إلى هذه اللحظة ليس أكثر من غريب عنا جميعا. سامحيني أيتها السيدة. توقظ هذه البلاد كثيرا من الذكريات في نفسي، مع أن كل واحدة منها أشبه بعصفور مجفل أعلم بأنه سيطير في أي لحظة هاربا مع الريح. ظل وجه زوجك يراودني طوال اليوم ويعدني بذكرى مهمة، وفي الحقيقة هذا هو ما حملني على أن أعرض عليكما السفر برفقتي، رغم أن رغبتي في تأمين الحماية لكما عبر هذه الطريق المتوحشة مخلصة أيضا. ولكن لماذا تظن أن زوجي من الغرب مع أنه عاش دائما في بلد مجاور؟ لا عليك يا أميرة، اختلط الأمر على السيد وستن فظن أنني شخص آخر كان يعرفه في الماضي. قال السير غاون: لا بد من أن الأمر كذلك أيها الأصدقاء. أنا وهوريس كثيرا ما تلتبس علينا الوجوه بين الحاضر والماضي. أقول له: هل ترى هناك يا هوريس؟ إنه تيودور صديقنا القديم أمامنا على الطريق. ثم نتذكر بأنه سقط قتيلا في معركة جبل بايدون. وعندما نقترب أكثر يطلق هوريس صهيلا كالشخير، ولسان حاله يقول: يا لك من أحمق يا غاون، هذا الرجل شاب إلى حد أن يكون حفيده، كما أنه ليس هناك من شبه بين الاثنين ولو من بعيد. قالت بياتريس: سيد وستن، أجبني فقط عن هذا السؤال، هل يذكرك زوجي بشخص أحببته عندما كنت طفلا أم بشخص كنت ترهبه؟ دعك من هذا الآن يا أميرة. لكن وستن وبينما كان يهز نفسه على عقبيه أطال التفرس في وجه أكسل ثم قال: لا بد من أنه كان شخصا أحببته أيتها السيدة، فعندما التقينا هذا الصباح قفز قلبي من الفرح. لكن بعد برهة قصيرة واصل وستن تحديقه إلى أكسل بصمت، وبدت عيناه وكأنه ما في حلم. بعد ذلك امتقع وجهه، وبعدها نهض ثانية واستدار موليا ظهره لهم، ثم قال: لا أستطيع الإجابة عن سؤالك سيدة بياتريس، لأني أنا نفسي أجهل الجواب. ظننت أن السفر برفقتكما سيحرك ذكرياتي ويوقظها، لكن ذلك لم يحدث بعد. سير غاون، هل أنت بخير؟ فعلا كان غاون جالسا وقد ارتخى جسده ومال إلى الأمام. اعتدل مطلقا تنهيدة ثم قال: أنا بخير، شكرا على اهتمامك، لكني قضيت وهوريس ليال عديدة من دون سرير لين أو ملاذ معقول، وكلانا مرهق. هذا كل ما هنالك. رفع غاون يده وتحسس بقعة فوق جبينه، لكن غرضه الحقيقي من تلك الحركة حسب ما بدا لأكسل ربما كان رغبته في حجب بصره عن الوجه المحاذي له. وعندها طرح أكسل سؤالا: سيد وستن، بما أننا نتكلم الآن بصراحة فلعلك تسمح لي أن أسألك بدوري عن أمر ما. قلت إنك في هذه البلاد بسبب تكليف من ملكك، لكن لما تحرص على إخفاء حقيقة أمرك بشدة وأنت ترتحل في بلد يعمه السلام منذ أمد طويل؟ إن كانت زوجتي وهذا الغلام سيسافران برفقتك فمن حقنا أن نعرف حقيقة أمرك، من هم أصدقائك ومن هم أعدائك.
إنك محق تماما أيها السيد في قولك، وكما ذكرت بنفسك وضعت الحرب أوزارها في هذه البلاد وعم السلام. مع ذلك أنا سكسوني يمر في أرض يحكمها البريتون، وهذه النواحي بالذات تخضع لحكم اللورد برونس، وهو يبث جنوده في أرجائها بحرية لجمع الضريبة على القمح والماشية. ولأنني لا أريد التورط في مواجهة ناجمة عن سوء الفهم، أثرت إخفاء حقيقة أمري أيها السيد، وهذا بدوره سيوفر لنا قدرا أكبر من التنقل بسلامة وأمن. رد أكسل: لعلك مصيب سيد ويستن، لكني لاحظت أن جنود اللورد برونوس لم يكونوا فوق الجسر لإضاعة الوقت، بل كانوا هناك في مهمة، ولولا الضباب الذي لف عقولهم بالغشاوة لربما أخضعوك لمزيد من التمحيص. هل يمكن الزعم أيها السيد بأنك عدو للورد برونوس؟ بدا ويستن شارد الذهن للحظة، مقتفيا بعينيه جذرا نافرا من جذع البلوطة، وممتدا إلى حيث كان يقف قبل دفن نفسه في بطن الأرض في النهاية. اقترب ثانية وجلس هذه المرة فوق الحشيش، ثم أجاب قائلا: حسنا أيها السيد، سأتحدث بصراحة تامة. لا مانع عندي من فعل ذلك أمامكم وأمام هذا الفارس النبيل. وصلتنا في الشرق إشاعات تقول أن أبناء عمومتنا السكسون ممن يعيشون في هذه الأرض يتعرضون لسوء المعاملة من قبل البريتون. إثر ذلك أرسلني ملكي قلقا على أبناء العم في هذه المهمة كي أراقب الوضع عن كثب. هذه حقيقة ما أفعله هنا أيها السيد، وكنت في مهمتي السلمية هذه عندما أصابت فرسي حافرها بالسوء. رد غاون: أتفهم موقفك جيدا أيها السيد، كثيرا ما أجد نفسي أنا وهورس في أراضٍ خاضعة للسكسون، فنشعر بما تحس به من حاجة للحيطة والحذر، وحين ذاك أتمنى لو كان بإمكاني التخلص من هذا الدرع الصفيحي كي أبدو فلاحا بسيطا، لكننا إن تركنا هذا المعدن في أي مكان فكيف سيتأتى لنا العثور عليه ثانية؟ كما وإن كانت سنوات عديدة قد انقضت على مصرع آرثر في ساحة المعركة، أليس من واجبنا رفع شعاره من بعده بكل فخر أمام أعين الجميع؟ لهذا فإننا ننطلق بجرأة، وعندما يرى الرجال أني أحد فرسان آرثر يسعدني أن أخبركم بأنهم ينظرون إلينا بعين الرفق واللين. رد عليه ويستن: ليس غريبا أن تلقى الترحيب في هذه البقاع سير غاون، لكن هل تلقى مثله حقا في البلاد التي كانت تعتبر آرثر عدوا مريعا فيما مضى؟